واليوم انت والمتابعين جايبكم على ال uptown. بتعرفي شو يعني؟ هلا انا جاي مرة واحدة، فبصراحة نسيانة يعني. طيب هلا رح تفوتي لجوا وتتفاجئي. يلا. تعالوا معي. okay. واحذري شو هلا. شو؟ بتخافي شيء؟ من لا. اكيد؟ طيب. اكيد. ليكي هون في قعدات كمان. حبيت الساحة، ها؟ حبيتها كثير. حلوة. أنا وقت جيت هاي ما كانت جاهزة. ايوه. وهلا مفاجأة. شو؟ شو هي؟ تعال نطلع بالمرجوحة. مدينة ملاهي. لكان ولا بالقلابة. okay. ولا بالسيارات. السيارات ما بحبهم ابدا. ما بتعرفي تسوقي لأنه. مين قال لك؟ يا حبيت في محل العاب. هلا بنفوت عليه. بدك نفوت عليه هلا؟ بدي فوت. تعالي. مرحبا. لفتت نظري هي. شو هي؟ بتعرفي انه هي حقيقية وشغالة وكل شيء؟ بعرف. لا ما تفتح البرنامج فتح. بتعرفي تلعبي بسكوتر؟ حبيت. كأنه عنده شغلات كثير حلوة. لا لا يستر عرضك، أنا بتقلي بدي إياها. ايوه. ايوه. انا بدي اخذ شغله لاخي. لاخوكي؟ دخيل الله. فشو بدي اخذ له يا جماعه؟ انتوا هدول البنات اللي بتحبوهم اكثر شيء. ليك مو هدول انت انا هلا لا، انا اخذني على شغلات صبيانيه. تشبهني صح؟ فرجيني ايديها شوي، مو هيك؟ تشبهني. نسأل أول شيء بالتعليقات، قربي لنشوف. بيشبهوني يا جماعة. خدوا لها صورة قدامهم أمانة. ها والله نفس بعضهم. كثير حلوين. أنت قلك أنا وحدة بتشبهي؟ تعالي. ما بدي تقلي، ما بدي، خلي رأيك لحالك، أنا بعرف مين بيشبهني. دقيقة شوي. هي مايا هي وزعلانة يا جماعة. لا أبشع وحدة يا جماعة. لأنك أنت حلوة أكيد ما في شي حدا بيشبهك. ها يعني لا، قلت لك خليك لحالك. امشي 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 لنفرجيك الألعاب لسه. يلا. سلم ايديكم يا شباب. قوم خلينا نتمشى. لك أمجد هاي بدي أطلع بهاي. شو هاي؟ سفينة. هيك عن جد عم بحكي هلا، أنا هون بدق قلبي فبرتعب. بالي على. طيب شغلها على نص واحد. شلون يعني نص واحد؟ إذا ما قويتها هي على الكاميرا، إذا ما قويتها رح أشتكي عليكم. طيب. رح أفضحكم على الكاميرا. تفضلي تفضلي. طفطفلي، أنا شب بقاوم. أنت بتقاوم؟ أنا بقاوم أكثر. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا ما رح أقعد حدك أبدًا، لأنه إذا بدي أطلع فيك رح ها روحي للأخير. بقعد بالآخر. إيه روحي للأخير. هي شو هي؟ طبعًا مقامي الأول يعني. هي شو هي؟ هي بتحطها هيك. ايه. فما توقع. ماني متعود حدا يقعد قدامي بهيك أماكن، لأنه إذا خفت وعيطت بضرب. بسم الله الرحمن الرحيم. ثبت ثبت منيح. لك ثبت منيح يا أخي. شو يعني؟ هي ما بتلتزق فيني. اقعد قدام. اقعد قدام تبعيتها أزبط. لنشوف وشه لأمجد هلا. لا لا اوعي. بتعرفي قد ايه صار لي ما قعدت؟ ما قعدت، ما لعبت هيك شغلة؟ والله أنا صار لي زمان كثير كثير. أنا براجع. لا بس ها. بس ليش خوفان؟ لك مو خايف بالعكس، لك شو بكي ها؟ شوفي قديش أنا، شوفي. وهلا لففتك وعم باخدك وعم فرجيك الشام كلها، بس هلا احذري شو؟ شو؟ ما تتوفي معي، بدي اتحداكي. إذا على شو؟ بالسيارات، تمام؟ okay. لك مو بهي؟ بالي بهي. لك مو بهي، على الكاردين. شو اسمها؟ كاردين. كاردين. okay. في شرط. شو؟ رح نطلع هلا. ايه. الك سيارة وإلي سيارة. ايه. واللي بيسبق بيعطي الثاني 500,000. جاهزة. 500,000. وافقت. موافقة؟ لنشوف يلا. يلا تعالي. يلا. هلا أنا بدي الحمراء. أنت بتاخذي هي. لا ما على كيفك تنقي أصلاً. كمان. مرحبا يا روحي، شلونك؟ شرف. يا عيني يا عيني، فيني احط دواليب معي بالسيارة أنا ولا لا؟ أنا بدك هي ولا هي؟ لك يا بالله عليكي. أنا لابسة فستان ما بقدر أسوق. هلا حتى مجهزة ال 500,000 والله العظيم عرفانة حالي خسرانة. برني الله ها. يا جماعة يا الله. عدة ولا معدودة؟ شلون هيك أنا نسيت؟ أنا هي لعبتي وأنت هالمرة لعبت فستان وخسرتك ال 500,000 وخسرتك لأنه ما رح تقدري تلعبي. بس ما تحديتني أنا هلا لو طالعة فيها والله ما بتربح. ما شو؟ ما بتربح. اتحداكي على غير شيء؟ تحداني على شيء. يلا خلي 500 يا جماعة بدي أرجع.